عملوا مسابقة لأكتر واحد مقرف، فتقدم للمسابقة فرنساوي وأمريكي وصعيدي، فجابوا لكل واحد برطمانة، فالفرنساوي تف فيها ونف فيها، والأمريكي شخ فيها وسهل فيها، جا الصعيدي شرب البرطمانتين. مرة اتنين صعايدة اخوات معاهم حصانين عايزين يعلموهم عشان ما يتلخبطوش بينهم، فالاولاني قال لاخوه انا قطعت ودان حصاني، الله يخرب بيتك ما انا عملت كده زيك. راح التاني قال لاخوه انا فقعت عين الحصان بتاعي، فاخوه قال له الله يخرب بيتك ما انا برضه عملت كده، وانت هتصدعني ليه؟ ما تاخد انت الحصان الاسود وانا اخد الحصان الابيض. اربع صعايده على الخط السريع لعبوا لعبه بتخبطوا العربية مرتين يطلع بره. مرة واحد صعيدي عينوه مدير ملجا ايتام، اول قرار اتخذه اجتماع لاولياء الامور. واحد صعيدي سافر بلاد بره، رجع لقى الشقة مليانة صراصير، راح غير قفل الباب. صعيدي حب يوصل بلده بسرعة، ركب القطر وقعد يجري فيه. واحد صعيدي وقع في خلاط الاسمنت، طلع منه قال الله يخرب بيت المراهي. مرة واحد صعيدي حط ايده في جردل مية نار، طلع ايده لقي صباع من صوابعه ناقص، حط راسه في الجردل يدور على الصباع الناقص. واحد صعيدي نزل محطة مصر، لقي بتاع الانابيب بيخبط عليها ويقول انابيب، راح الصعيدي اداله 5 جنيه وقال له افتح لي واحدة ساقعه لو سمحت. صعيدي نام حلم انه دخل النار، لقي هيفا ونانسي وروبي شغالين يرقصوا في النار، راح صحي من النوم قتل امه وانتحر. راح دخل النار لقي ابو جهل وابو لهب والكفار قاعدين في النار، قال لهم امال فين هيفا ونانسي؟ قالوا لا ادخل يا روح امك دي اعلانات.